بعض المرات كدير كاع داكشي اللي عليك ووالو، كتخدم، كتدعي، كتصبر، وكتبقى كتشوف الباب مسدود وكتقول علاش انا بالضبط؟ شنو اللي باقي ما درتش؟ ولكن يمكن ذاك الباب اللي بكاك ملي تسد هو نفسه اللي غادي تشكر الله من بعد حيت ما تحلش. حيت التوفيق ماشي ديما هو توصل للحاجة اللي بغيتي، بعض المرات التوفيق هو الله يبعد عليك حاجة قلبك تعلق بها ولكن روحك ما كانتش غادي ترتاح فيها. انت كتشوف التاخير والله عارف الوقت المناسب، انت كتشوف الرفض ويمكن فيه حماية، انت كتشوف الطريق تسد ويمكن الله كيوجهك لطريق عمرك ما كنتي غادي تشوفها بوحدك. دير اللي عليك وخدم بنيه صافية وما تحقر حتى خطوة صغيرة، حيت المجهود كيوصلك للباب ولكن التوفيق هو اللي كيفتحو ليك. والا ما تحلش ماشي بالضرورة حيت الله نساك، يمكن غير حيت كيوجد لك باب يليق بقلبك الكبير.